عليكم المتتبعين العزاز، لاباس؟ كي درتو؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وتلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. خوتي العزاز، اليوم فيديو نهار جديد وفيديو جديد معكم. وغندير لكم واحد المخمر، حنا كنقولوا له مخمر والناس كيقولوا له مخنفر، ايوا بحال بحال. هانتوما يا المتتبعين العزاز، هنا في المقادير عندي ثلاثة الكيسان د العنبه ديال الفينو، هنا عندي الخميره بزايد معلقه واحد شويه، هنا معلقه ديال سنيده، غندير قبيصه د الملحة ضروري منها، نخلي خمارة عندنا حتى التالي، معلقه د الخل، اللي ضروري منها كتجي زوينة. هي عندنا غتحسب في الكاس. بسم الله. هانتوما واحد الماء راه دافي شوية، جوج، ثلاثة، درت 4 د الكيسان. وعيني ميزاني غادي نشوف بعدا كاين، نحاول ندجل هادشي كامل. على حسب الفينو واش كيشرب واش ما كيشربش. هذا كيشرب. درت 4 د الكيسان، غادي نزيد جوج كاس وكاس قل ربع، هادشي كله المتتبعين. غادي نحيد المعلقة، واللي عنده الخلاط يدير في الخلاط، انا عندي خلاط يدوي غادي نديرو به. هانتوما يا متتبعين خليكم معايا بلا ما ندير الصداع حتى تشوفوا كيفاش غادي تطلع ليا. هانتوما المتتبعين درنا خمارة، انا عاد درتها هي التالية، راه هي التالية درتها. كما شفتوا المتتبعين العزاز، هانتوما الفطائر راهم خمرات. هانتوما تبارك الله، انا خليتها نص ساعة، من بعد نص ساعة عاد تحركوها هكايا باش تنجح. هانتوما غنشعل البوطه، غنغسلها شوية. عندي هنا زويته، غندير لها زويته باش ما تلصقش ليا. هذه درتها حتى هي باش نقلب فيها. نحاول نزيدها. هانتوما كي كتجي متتبعين راه كتجي زوينة. والمهم انا دايرة تجربه ندير هكا شوية تكون بغيتها انا غليظة. شكرا السيد الوزير، شكرا السيد الرئيس، شكرا السيد النائب المحترم. بالنسبة للمشاريع الطرقيه هكايا غادي تتابعوا معايا وغادي تشوفوهم كيفاش غادي يجيو. خليكم معايا الا كطيب تحمر مع الجنيبات وتقلب ان شاء الله. هانتوما كما شفتوا المتتبعين العزاز، هانتوما. هانتوما كيفاش كندير له، ودايره جوج مقالي باش كتجيني سهلة هكايا. عاود نولي تاني ندير هادي. دير الزيت. كندهنو بالزيته وهاد الشيء اللي بقى ليا. كنكبو كامل نتوما كيما شفتو متتبعين. هكا كندير له. هانتوما هي هادي من قلبتها هي كطيب. كتخليوها حتى تطلع داك البواقات، كتشد راسها مزيان، كتبقى تتحرك عاد تتقلبيها ليها. كنقلبها في المقله الاخرى وهكا كيطلع ليا المخنفر كما شفتوا يا متتبعين. هانتوما الطبيصيل، هانتوما كنتمنى يعجبكم، تقبلوا عليا وتقبلوا على الوصفات اللي كندير لكم ديال البادية والعروبيه. وخليكم معنا متتبعين العزاز، مازال نحط عاوتاني الطبيله وغتتابعوا معايا. كما شفتوا خوتي العزاز، هانتوما انا ساليت الشكل ديال الخنفر. هانتوما راه جا واعر. هنا ما عنديش، ما كنديروش شوية ديال ال confiture، راه كيعجبهم يجي حلو، خصوصا الوالد ديالي كيبغي الحلاوة بزاف. هانتوما يا متتبعين كيجي هشيش وزين، الجو غزال بحال البغرير مخرج. والله الجو غزال ما نقولكمش شحال زوين. كنتمنى يعجبكم وما تنساوش روتين ناجيه في البادية، والاشتراك الاشتراك الاشتراك يا خوتي العزاز اللي خطاكم عليا. كنتمنى لكم السعادة من قلبي وهنا يخطيكم مرة اخرى عليا، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، والى فيديو اخر ان شاء الله.